لسه شرب العيد رئيس جهاز التنشئة السياسية في حزب القوات اللبنانية، أهلا وسهلا فيك بحلقة جديدة من برنامج خلينا نحكي على قناة LDNA. شكرا استاذ فادي. لسه شرب بالمباشر دغري، هل رئيس حزب القوات اللبنانية سمير جعجع متحفظ على الترشح للانتخابات لأنه يخشى عدم التصويت له من قبل أقرب الأقربين، وأعني هنا المعارضة؟ ليس متحفظ وليس متحمس. الدكتور سمير جعجع قاري بشكل جيد هيدي المرحلة. في عوائق أساسية وكبرى زالت من أمام بناء دولة جدية مطلوبة بقى بلبنان. وبيعتبروا، نحن بنعتبر عن حق، انه هذا الشخص الاقدر والاكثر تمثيلا والاكثر شرعيه والاكثر قدره والاكثر خبره والاكثر اتصالات عربيه ودوليه، القادر على تحقيق حلم اللبنانيين ببناء دوله جديه بعد انتظار 50 سنه، هو سمير جعجع. انما سمير جعجع لن يترشح ليترشح. يعني بدنا يكون في عنا دعم مقبول من كتل مقبوله، ونحن اليوم بجو من الاتصالات وعم ندرس هذا الامر. اذا توفر هذا الدعم سيترشح الدكتور جعجع. من وين، من أي عدد ينطلق؟ هل ينطلق من العدد على الأقل 30 35؟ تنقول المعارضة الصلبة اليوم على قادر الاقل ينطلق؟ المعارضه، على عفوا، الاقل على الاقل المعارضه الصلبه يضاف في دعم اليها من كتله. المعارضة القريبة اللصيقة التي تحمل ذات الشعار. في كلام متقدم، انما دعم ليس كافي استاذ فادي. مش دعم المشكل المعارضة غير كافي. لا، المشكل مع المعارضه مش موجود بهذا الموضوع، أها. بالعكس. انما نريد كتل اخرى بالاضافه لكتله المعارضه لندرس امكانيه الترشح من عدمه. طيب إذا انطلقنا من ال 31 باتجاه التيار الوطني الحر، ودائما كان جبران باسيل الوزير السابق بيقول انه انا ما عندي مشكله مع ترشيح سمير جعجع، ولكن في تقاطع مع التيار. خلينا نبلش دغري تنشوف. في كلام مع الجميع استاذ فادي، وفي ما تقول كلام لي مع جميع التيار، استاذ شربل. وفي كلام مع التيار. في اوكي. كلام مع التيار، في كلام مع الجميع طبعا. اوكي. لا لا، بدي اروح، بدي اوصل للجميع. ايه بدي ابلش ايه، بالتيار. في كلام مع التيار. جدي. في كلام مقبول، قد يرتقي إلى حدود الجدية بالأيام القليلة القادمة. يعني عم تهادنوا؟ يعني مش الدكتور عم جعجع ولا ننهدد مره هيدا جبران باسيل في مقابلاته أستاذ يعني؟ فادي. التيار الوطني الحر هو وقت اجى قدم لنا ميشيل عون بالانتخابات الماضية، قدموا بشعار الأكثر تمثيلا والزعيم الأقوى ورئيس أكبر كتلة. هذا المنطق نفسه اليوم ينطبق على سمير جعجع. اثنين، تيار وطني الحر قال خيي مرشح طبيعي مثل ما قلت. هو ما قال رح ننتخبه، قال مرشح طبيعي. طبيعي يكون مرشح طبيعي لانه بحكم تمثيله وبحكم وضعيته. انما يوجد انفتاح لدى التيار الوطني الحر للتحدث حول امكانيه تصويت ودعم الدكتور سمير جعجع، ونحن شو نبني على هذا المقابل؟ الامر. شو بعد ما المقابل؟ انحكى استاذ فادي، اوكي. ما انحكى بعد بشيء، يعني ما بدي سبق ما انحكى بشيء. اليوم كل ما في الامر، وما نركز بس تيار، في كلام مع الكل، مع الجميع دون ما استثناء. اختلفنا، ما اختلفنا. ايه ايه. يعني في كتير كلام اليوم عن تقاطع بين الشخصين، نبيه بري وسمير جعجع. بعد بكير ينقال تقاطع، بس كمان ما فيك تعمل انتخابات رئاسة الجمهورية من دون أن تحاول أن تتفق مع الكل، ومن هالكل الرئيس بري. بدك تحكي مع الرئيس بري. عظيم، بس اعطيني تفصيل. وين ما صار راح أعطيك. التقاطع؟ وين صار التقاطع بين الرئيس بري والدكتور سمير جعجع؟ وين صار النقاش؟ على شو انطلق؟ لا لا استاذ فادي، بعد ما صار نقاش بالعمق بين القوات اللبنانيه وبين الرئيس بري. كل ما في الامر اليوم انه نحن عندنا قنوات مفتوحه معه ومع الكل. نحن معروف نحن شو بنفكر، معروف نحن شو مشروعنا. نحن ما بننقص حدا. يعني اليوم الدكتور جعجع برايي اذا حدا بده ضمانه بهذا البلد، الضمانه بده ياخذها من الشخص القوي، من الشخص اللي قادر يعطي ضمانه، والشخص الصادق، واللي بيحكي فوق الطاوله مثل اللي بيحكي تحت الطاولة. خليني أقول أي كلام سيحكى مع الرئيس بري سيكون مثل هذا الكلام اللي هلأ أنا عم أقول لك إياه. طيب حضرتك انه ما جايين نتشفى يعني. آخر ناس ممكن يفكر فيهم إنه رايحين على رئاسة الجمهورية إذا ترشح الحكيم وإذا فاز رئيس الدكتور جعجع برئاسة الجمهورية، إنه رايحين نتشفى أو رايحين نقتص أو رايحين نفقر. ما بيعرفوا عظيم القوات عظيم، صراحة. بهالنقطة قلت
انه يلي بده ضمانه بياخذ ضمانه من القوي. اليوم ماذا تستطيع في حال وصلت القوات اللبنانيه الى الحكم؟ ما هي الضمانه التي تعطيها لحزب الله؟ ما خلينا في نبلش من ضمان. هون. الضمانه اللي بنعطيها لكل اللبنانيين انه نبني لهم دوله. اليوم حزب الله حزب سياسي موجود، ونحن بدنا اياه يضل كحزب سياسي. بنعطي ضمانه للبيئه، لبيئه حزب الله، انه يلي انه هذه البيئه، يلي هذا اليتم يلي انت حسيتي فيه بالفتره الاخيره وبالحرب، هذا اليتم لانك انت كنت بعيده عن الدوله اللبنانيه، وكنت رحتي ضللتي بمظله اخرى. بنوعدهم لكن انه حزب تكون الله بده الدوله. ضمانه له استاذ شربل ما وليس بقى في، للبيئه. استاذ فادي، ما بقى في شيء اسمه حزب الله بالمفهوم الماضي. حزب الله عسكر وموجود شعب مقاومه واستراتيجيه دفاعيه، هيدي خلص، هي معادلات طواها الزمن، هيدي معادلات اصبحت ساقطه. نحن بنعطي ضمانه لحزب الله مثل ما نعطي ضمانه لاي حزب بلبنان انه يعيش هو بلبنان اسوه بغيره من الاحزاب، يمارس نشاطه السياسي تحت سقف الدوله، تحت سقف الدستور، وتحت سقف القانون. ما في ضمانات خاصه لحدا، لا لحزب الله ولا لغير حزب الله. حزب الله انتهى. عسكريا طبعا، هو مضى على وصية استسلامه. الانتهاء عسكريا يخفف من وجوده وسيطرته على البلد. طبعا استاذ فادي، لانه هو بالاخير مش بس كان عنده قوة عسكرية، كان عنده قوة عسكرية متحكم فيها بالقرار الاستراتيجي بالبلد، كان مصادر قرار الحرب، كان مصادر قرار السلم، هيدا انتهى. اضف الى ذلك كان عنده قوة مالية يقدر يجيبها من ايران، كان عنده حضن اقليمي اسمه نظام الاسد يمرر عبره اللي بده اياه من اموال ومن اسلحة ومن عتيد ومن عتاد. كل هيدي اليوم انتهت، وبالتالي حكما سقوط حزب الله العسكري سيفسح المجال الى قراءه نقديه، الى اعاده تصويب مسار عند هيدي لكن البيئه ما بالذات. اختلفنا، لكن استاذ شربل عم اقطشك. لكن دائما وعلى رأس سلطة حزب الله الشيخ نعيم قاسم يقول دائما إن المقاومة مستمرة. إيران وين تقول إن وين المقاومة مستمرة. ما استاذ بعرف. فادي، استاذ فادي، حتى يقولون، وأنت بتعرف أكثر مني، هذا الاتفاق يشمل جنوب الليطاني وليس شماله. استاذ شوف. فادي، طب استاذ فادي، يقولوا اللي بده اياه نعيم قاسم، ويقولوا اللي بدهم اياه قيادات حزب الله. اليوم حزب الله هو وقع على وثيقة استسلامه، هو وقع على انه ينسحب كليا من شمال الليطاني، وعلى انه تفكيك بنيته العسكريه شمال وجنوب الليطاني. وقع على قرار بيعدد بالضبط وبيسمي بالضبط مين هالكيانات اللي بحق لها يكون عندها سلاح، مسميينا مبلشه من الجيش مخلصه بالحرس البلدي، ومنه مارق على ذكر حزب الله. حزب الله بالمفهوم العسكري ما بقى هو اصلا صاحب قرار ليقول انه انتهى وما انتهى. قطع راسه لحزب الله، قطعت رؤوسه لحزب الله، دمرت غرفه عملياته لحزب الله، تم تصفيه كافه القاده الصف الاول وكافه بدلائهم. اهم في كل ذلك انه السرديه اللي بني عليها حاله حزب الله سقطت كمان بالوقائع. اي توازن رعب، واي قوه لكن ردع، واي دائما واي واي الشر، أنتم بتقول انه دائما حزب الله يلتف على الاتفاق التي يوقع عليها. اليوم نحن بالضبط. في ظرف استثنائي. هل حزب الله سيستسهل التطويق مجددا ما والقفز بقى فوق ما بقى القرارات؟ ما بقى عنده قدره استاذ فادي. يعني اولا اذا بده يلتف بده يمرق سلاح لإله، مش هيك؟ سوريا ما بقى موجوده ليمرر عبر سلاح. ثانيا، عاطي لاسرائيل هو موجب هذا الاتفاق الحق بضربه اذا تساعدا. يعني اذا حاول يلتف هالمره، مشكلته مش معي ومعك ومع اللبنانيين ومع الدوله او مع الشرعيه اللبنانيه، مشكلته مع اسرائيل اللي اعطاها حق انه تضربه وين ما بيقب راسه. ثلاثه، بعيدا عن كل ذلك واضافه عن كل ذلك واهم من كل ذلك، اليوم في قرار دولي اليوم لاعاده لبنان الى الخريطه كدوله جديه وفاعله. اليوم في اعاده اعمار ما حدا عم يطلع فيهم ليعمر لهم. ليه؟ لانه بعد حزب الله ما طبق مزبوط هذا القرار. حزب الله لامتى في ضل يتاجر بشعبه ويتاجر بناسه وبالام ناسه، والبيوت بعدها مدمره والمعامل بعدها مدمره والناس بعد ما عم تقدر تروح تتطبب جراء الحرب يلي صارت؟ ما بقى عنده شيء من القوه حزب الله ليحاول ينتفض او ليحاول يتملص، ولا بقى عنده بعد اقليمي. اللهم تبقى عنده ايران. ما هي هلا كل ايران اصلا كمان بالايام القليله القادمه هي كمان قد تكون معرضه الى درب والى انهاء النظام حتى بقلب طهران. الموضوع مختلف. نحن امام خريطه اقليميه جيوبوليتيكيه جديده. حزب الله مش انه بده يقريها، ما هو ضلينا نقول له من زمان اقريها.
و1701 طبقه او راح تجيب مقتلك. عاند وجاب مقتله. هلا ما بقى القصه اذا بيقرا او ما بيقرا، هلا القصه انه هو استسلم وعم يجي يقول انا ما استسلمت، بس هو استسلم. ما اختلفنا إذا استسلم أو لا، لكن السؤال المطروح اليوم: هل تسليم السلاح سيكون تسليما سلسا؟ ما بدي أقول كلمة تسليم، الانتهاء من السلاح في شمال الليطاني سيكون عملية سهلة، أم نحن رايحين إلى صراع جديد، نزاع جديد؟ شو؟ لانك رايح على تسليم سلس ولا رايح على صراع. رايح على سلاح، على سلاح معين يمكن ما يتسلم، وعلى ارجح ما يتسلم، راح بيضل موجود مثل ما هو بمخازنهم وبمستودعاتهم. انما هذا السلاح لن يكون له اي مجال لاستخراجه او لاستعماله، وهذا السلاح سيصدأ، وهذا السلاح راح يتحول الى حديد إذا عتيق بقي للبيع. بالمستودع، شو يلي بيضمن إنه ما يظهر بساعة بيضمن خدمة ما؟ بيضمن لما يظهر القرار اللي هن عملوه، يلي عطوا اسرائيل حق الرقابه والاستطلاع الدايم بالجو، وحق الضرب بالبر، وحق تطويق البحر، وحق وكأنك قطع عم طرق تقول إنه الامداد. إسرائيل، أستاذ شرير، وكأنك عم تقول إنه إسرائيل جويا هي الضامن الأساسي لعدم إخراج أي شو قطعة سلاح من تحت الأرض في شمال الليطان. استاذ فادي، انا اللي بدي اقول شو، انا الحكومه، انا اللي تفاوضت معه، انا اللي لا مضيت له لا، على قرار. أوكي. هن عطيوا هذا القرار، هن خي حكومتهم، ورئيس بري هو اللي فاوض. ايه روح شوف القرار استاذ فادي. طبعا بيقول لك لجنه مراقبه دوليه، ايه راح يعطوا يعني خبر حزب الله للجنه أعطى إسرائيل، الشربي طبعا. أعطى إسرائيل حق ضربه. عم اقول لك ايه، اعطاها حق قطع الراس، اعطاها الحق بقطع راسه بس براسه. يعني شو الفرق بين هيدا اللي عم نشوفه وال 1701؟ 1701 هو قرار دولي دون آلية. هلا هو آلية، هلا هذا قرار مع آلية، انما آلية بايد مين انحطت؟ بايد اسرائيل. حتى مش بايد الامم، يعني برعايه الامم المتحده طبعا، بس ما في شيء اسمه بقى قوات يونيفيل تروح هي تطالب بتنفيذ هذا القرار ابدا. اليوم اذا لجنه الرقابه ما تصرفت عند اي خبر او علم بوجود مستودع او سلاح لاسرائيل، الحق بمزدوجات هن عطوها الحق بانه تضربهم، وبالتالي كيف بده بقى يتملص؟ في حال وصل سمير جعجع إلى سدة الرئاسة، سيعطي إسرائيل هذا الحق، أم صار هذا الحق أمر بديهي؟ لا، ما راح نعطي هذا الحق. بس قبل ما نعطي هذا الحق او نكرر هذا الحق، علينا نحن اول شيء نسترجع حقنا بالسياده، تيرجع يحق لنا نروح نتفلسف على اسرائيل وعلى غير اسرائيل. ما في يكون جنوب لبنان وضاحيه بيروت وبقاع لبنان وكل لبنان سيادته مصادره من قبل حزب الله الفصيل اللبناني بالهويه، انما الايراني القرار، ويجي الا لاسرائيل انت عم تعتدي على سيادتي. اسرائيل بتجي تقول لي صح النوم، اضبط سيادتك، سيطر على سيادتك، وبنجي بنحكي نحن هون بنشوف اذا اسرائيل عم تعتدي او ما عم تعتدي. تماما مثل اللي صار فينا ايام حركه فتح وايام فتح لاند. بدنا نحكي بالسياده، نحن لزمنا جنوبنا، هذا التلزيم لجنوب لبنان ايام الفلسطينيين ورطنا بكل الاحتلالات، كما انه التلزيم الايراني لجنوب لبنان وضاحيه لبنان ولا بقاع في لبنان هو اليوم اللي عم يجيب لك هيك نوع من قرارات. بيجوا بيحكوك على السياده، ليش انتم أستاذ شربل، خليتوا السياده للدوله تنحكي مع غيركم على السياده؟ أستاذ شربل، تعود إلى الانتخابات الرئاسية. الاشتراكي واضح جدا في دعمه لجوزيف عون. هل أحرج القوات اللبنانية؟ ما احرج القوات اللبنانيه، لانه نحن من الاساس عم نقول انه نحن ما كنا وما عندنا فيتو على قائد الجيش، انما كل ما نحن قلنا انه قائد الجيش بموقعه العسكري كان عنده اداره ممتازه لمؤسسه الجيش، وكان عنده حضور جيد ان كان على مستوى الشفافيه او على مستوى بناء المؤسسه وغيرها. انما تأييده لرئاسه الجمهوريه بحاجه للتحدث معه بالسياسه. هيدا الشيء اللي كنا نحن ما صار بعد مع قائد الجيش، لنعرف بالفعل شو راح هيدا بيكون شو تهرب توجهاته انه ما بنحكي معه كرئيس. بالسياسة؟ انه بعد ما حكينا معه بالسياسة الدكتور سمير انا جعجع عامل لك اياها يقول. مثل ما هي، عامل لك اوكي اياها استاذ مثل ما شربل، هي، مش عظيم. عم نتهرب من شيء. وبالتالي اوكي، لا تقول انه موقف وليد جنبلاط لا موقف ما احرج احد. بشجع مين؟ هاي واحد. اثنين، دائما دكتور سمير جعجع بيقول بدنا رئيس اليوم
يكون حاطط أولوية تنفيذ القرارات الدولية التي صحيح. وقعت. قائد الجيش اليوم شو عم بيعمل بالقراءة لتنفيذ هذه القرارات؟ هيدا هل يلي بعدنا الأداء بنعرفه. من 20 يوم، من 30 يوم حتى اليوم، يمكن صار قاطع أقل من شهر على 60 يوم. آه، هل تعتبر أنه قائد الجيش ماشي بهذا الاتجاه؟ استاذ فادي، نحن عم ننتخب رئيس جمهوريه، مش عم ننتخب هيك موقع اختياري او بلدي تا نقارب مسار صار، وعلى ضوءه ايد او ارفض ترشيح شخص على 6 سنين. هذا الكلام استاذ فادي تماما يلي مطلوب ينعرف من قائد الجيش بالمباشر، شو موقفه من القرارات الدوليه ومدى التزامه بتطبيق القرارات الدوليه. موقف والتزام، مش انه شو كيف عمل هلا وراح يعمل. هي القصه ما بتصير بالاسقاط. هيدي القصه بدها نقاشات وبدها حوارات، وبدنا نحن نقتنع انه بالفعل في رغبه وبالفعل في ما في قرار وبالفعل في تواصل مع قدره. قائد الجيش؟ لا في تواصل اليوم؟ مهم. في تواصل مع قائد الجيش، بس بعد ما ارتقى هذا التواصل للتحدث اكثر عن برنامجه كرئيس مرشح للجمهوريه او رئيس محتمل تحت للجمهوريه. أي عنوان التواصل لكان أستاذ شربل؟ نحن حزب سياسي بهالبلد، نحن كتله نيابيه كبيره أوكي أوكي، بهالبلد، بس جيشنا شو ما عنوانه؟ مش مشروع قائد الجيش في المرحلة لا المقبلة؟ لهلا بعد ما صار في اي كلام مباشر مع قائد الجيش حول مشروعه كرئيس محتمل للجمهوريه. لكن أستاذ شربل، يعني يؤخذ على القوات أنها موقفها من قائد الجيش ملتبس، بس عم بتقولوا لا فيتو لكن لا دعم. استاذ فادي، احكي انه لي إياها اليوم بصراحة، عم القوات بحكيك مع بصراحه. قائد الجيش أو لا؟ القوات اليوم مع القوات اقل شيء تحاول توصل رئيس حزبها سمير جعجع. استاذ فادي، عظيم. يعني ما عظيم. انه شو هلا. اكيد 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 بالتسلسل، نحن رحنا من اول نهار قلنا، مش من هلا، من سنه وسنتين قلنا انه القوات اللبنانيه هي ما عندها فيتو على قائد الجيش، وبالعكس تعتبر قائد الجيش من المرشحين المقبولين والجديين، واللي عملوا بالمؤسسه العسكريه ممتاز، من الممكن الاحتذاء فيه لتطبيقه برئاسه الجمهوريه. بس ما بدك تحكي سياسه مع هذا الشخص يا استاذ فادي، ما بدك تعرف بالضبط هو اذا وصل رئيس جمهوريه شو راح يعمل. بعدك عم بتقلي طب القرارات الدوليه شو بدنا نعمل فيها؟ قرار وقف اطلاق النار، طب هلا شو صار بالجنوب؟ انا ما بعرف. كل يوم انسحب حزب الله او ما انسحب حزب الله، ناطره ينسحب او لا؟ طب شو بدنا نعمل؟ طب اذا كنت بعبدا وما انسحب حزب الله كيف راح تتصار؟ في كلام كبير بده مم. يصير مع قائد الجيش ومع غير قائد الجيش. مش بس هلا ما نحصرها بقائد الجيش، في عشرات المرشحين اليوم بلبنان. القوات اللبنانيه ما راح هيك تروح تتحمس وتنتخب شو ما كان الا ما تكون بالفعل متوافقه هي وياه على برنامج واضح. طيب. هذا البلد خلص يعني ما بقى يتحمل نصف كلام، وسقطت كل الشرق. الحجج. لا بقى في أوكي. حزب الله، ولا بقى في بشار الاسد، ولا بقى في حدا. في بس شويه كرامه، في بس شويه شجاعه بدكم تتحلوا فيها لتقدروا تبنوا هالبلاد. أستاذ شربل، هل تخشى القوات اللبنانية من تهريب اسم ما لا توافق عليه القوات اللبنانية في جلسة 9 كانون؟ نخشى، بس عم نعمل كل شيء فينا نعمله حتى ما تصير هذه التهريب. مين ممكن يهرب هالاسم؟ كل اللي بتعرفهم استاذ فادي هن اساتذه بالتهريب، والبياعين الشرة بهيك ظروف كتار. عندك بيبقى مايسترو، وعندك شي واحد هيك بيبقى ناطر تياكل له شي اكله جبنه. مين المايسترو المايسترو؟ بقى كتار كتار. مين المايسترو؟ لا لا استاذ فادي معلش، هلا عم نحكي رئاسه الجمهوريه، ما كتار كتار. لا بس بطمن وبقول عم نعمل كل اللي قادرين نعمله وعم نعمله حتى هل نمنع. تخشون من حلف ثلاثي جديد ثنائي شيعي مع التيار الوطني الحر وبعض الحلفاء لتهريب اسم ما لا توافقون عليه؟ وارد استاذ فادي، بس بدي اسالك انه جابوا رئيس، طب هذا الرئيس اللي بده يجي بغض النظر عن المستقبل، بغض شو النظر عن بيعمل؟ بيقدر المستقبل. يعمر أوكي. الجنوب، بيقدر يجيب الاستثمارات العربيه للبلد، بيقدر لكن انتم يوقف ضد قادرين القرار تنطروا الدولي. 9، قادرين ننطر 6 سنوات إضافية؟ ايه. ليه بدنا ننطر 6 سنوات؟ لا، ننطر انه بضعة اذا اسابيع ربما. جابوا قادرين، يعني بهذا المعنى انه ما راح يقدروا يعملوا شيء، مثل ما كنتوا تعولوا انه ميشيل عون ما قدر يعمل شيء. فادي مش نحن اللي مش قادرين، البلد مش قادر. البيئة عظيم. الشيعية أكثر وحدة منا قادرة تنطر 6 أيام.
مش 6 سنين. مالك شو عم يعملوا؟ لك في لا حدا حال عم بيعوض، لا حدا عم بيعمر، ولا حدا عم يبني، ولا حدا حمي. خيي بدكم تبنوا دولة ولا ما بدكم تبنوا دولة؟ استاذ شربل، في حال كنتم تخشون من تهريب اسم ما بجلسة 9 كانون، ستلجؤون إلى التعطيل هذه المرة؟ هلا ما راح يكون اسمه تعطيل استاذ فادي، سنلجأ مهم. ربما الى مشاورات اخرى، والى مشاورات جديده، والى انه انتبه. هلا لنا سنتين نحن من دون رئيس جمهوريه، اذا لقينا صرنا قراب نحن وكتله ثانيه انه نتفاهم على مرشح، بس انه بعد ما نضج هذا التفاهم بهيدي الجلسه او انه مش قادر ترجع تقدفها يومين ثلاثه او جمعه او اللي هي لقدام، انه ممكن هيك تصير. يعني تعطيل لك من نوع آخر. تعطيل؟ ابدا. رح نكون اول ناس بالجلسه، ورح نكون اول ناس حاضرين، ورح نكون اول ناس عم نساعد لننتخب رئيس. بس انتبه يا استاذ فايت، نكون صادقين وصريحين، انه نقصر بلد هيك 6 سنين، نقصره هيك اثر 6 سنين بس لانه انعملت جلسه هلا، او قلنا سنتين بنصرخ عملوا جلسات، او انه ننتظر نحن وغيرنا اسابيع ربما او ايام ربما لايصال رئيس جدي اكثر، قادر اكثر على قياده هذا البلد، نروح بننطر بنجيب رئيس جدي اكثر وقادر اكثر. وين المشكل؟ يعني أنتم مع مبدأ مبدأ التأجيل. منا مع مبدا شيء، نحن مع مبدا انتخاب اكثر شخصيه مش عم جديه تعطيني مش عم قادره. تعطيني الجواب. هذا هي الجواب استاذ فادي، هذا الجواب. انا راح اقول لك اياه بصيغه اخرى. نحن مع وصول اكثر شخصيه جديه قادره على انقاذ وعلى اعاده بناء هذه الجمهوريه بالامس وليس غد. انما اذا رحنا بكره على جلسه بكره لقينا في امكانيه نوصل شخصيه كثير قادره وكثير جديه، انما بتشاور ايام اكثر او ربما اسابيع اكثر كحد اقصى، على بالمقابل نوصل شو ما كان، لا ما راح نوصل شو ما كان، راح ننتظر بفتره مقبوله تنوصل نشوف انه قادرين نوصله لمصلحه لبنان، ولا لمصلحه بناء دوله قادره وجديه في لبنان. اوضح من هيك استاذ فادي ما في. هل بترجعوا تنطلقوا من تقاطع بين المعارضة ككل والتيار الوطني الحر بشكل خاص على جهاد أزعور؟ بعتقد استاذ فادي هالاسماء كلها مع احترامنا لها مهم. كانت نتاج مرحله مختلفه. اليوم مهم. نحن مهم. بمرحله سياسيه مختلفه صراحه، انه لكن ان كان بعده بلبنان وان كان التحدي بالاقليم. الاقتصادي المالي موجود. ايه صحيح، مهم. بعد مهم. التحدي الاقتصادي المالي موجود، بس حزب الله بطل موجود بخطو العسكريه، نظام الاسد بطل مهم. موجود بخدم بطل انتهى موجود بسوريا. التقاطع يعني على جهاد أزعور. خليني اقول انتهى. خليني اقول اللي قلته، الاسماء كتار من الاسماء كلها صالحه وكلها محترمه، انما اسماء هيديك المرحله كانت بنت هيديك المرحله. نحن مهم. هلا اسماء حتى ميشيل معوض. فينا نقول لا، ربما ميشيل معوض بعضه، بس بس تغير الترتيب غير الترتيب. ايه طبعا استاذ فادي عم كون صريح معك. نحن اليوم حتى ميشيل نافع. معوض، استاذ شربل جاوبني، حتى ميشيل معوض انتهى اسمه، ما قلت لك أخرج قلت تغير اسمه الترتيب. تغير. ابدا تغير الترتيب. طيب بالترتيب اليوم الأول شو بيقول؟ أعطيني إياه بالتراتبية. لا بعطيك الترتيب الاول، ما راح اعطيك البقيه. الترتيب الاول هو سمير جعجع. سمير جعجع يعني. طبعا. يعني القوات اللبنانية، سأنهي الحلقة بهذا العنوان، ستعمل على إيصال سمير جعجع إلى قصر بعبدة حتى لو تأجلت الجلسة إلى ما بعد 9 كانون. القوات اللبنانيه تجري اتصالات هذا مش عنوان، لحشد. هذا مش مانشات أستاذ. بدي هلا انت مانشات. دبره استاذ تفضل. فادي، انت دبره، انت دبره. ما رح القوات اللبنانية تجري اتصالات مع كل المعنيين بالشأن الانتخابي الرئاسي اللبناني، وتدرس إمكانية ترشيح الدكتور سمير جعجع على ضوء ما تسفر عنه هذه الاتصالات من تأييد. أكيد. ومع لا نألو القوات جهدا إنه اللبنانية تعتبر، أستاذ شربل، سؤال، أن يأتي اليوم سمير جعجع
هذه آخر فرصة لسمير جعجع أن يصل إلى قصر بعبدة؟ ابدا مش هيك. ربما اخر فرصه للحقيقه، او خليني اقول فرصه نادره قد لا تتكرر للبنان بان ياتي بهذه الظروف بمرشح من قامه سمير جعجع. ستعمل القوات اللبنانية كل شيء، كل السيناريوهات لإيصال سمير جعجع؟ باردون، تتامل. ستعمل، مش نعم تتأمل، خلصنا من نعم الأمل. نعم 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 نعم. برجع بقول، مش انه مستقتلين عليها، ومش انه ما انه نحن بالنسبه لنا في سمير جعجع الشخصيه الاقدر قادره تاخذ البلد للمحل اللي بقى هالبلد لازم يروحوا عليه. طبعا اقل الايمان نعمل كل واجباتنا تنعمل من هذا الترشيح الاحتمالي الى ترشيح حقيقي، واذا كان ترشيح حقيقي نقدر نترجمه برئاسه، يعني مش شرب العيد بمعركه هيك. يعتبر، شرب العيد يعتبر سمير جعجع رئيسا للجمهورية في العام 2025 مع لا، علامة شرب العيد، مع شرب العيد يتمنى، شرب العيد يتمنى. يا ريت، يا ريت، يا ريت واقف القصة على اعتباري تهلا اعتبره يلا. يعني ما في جلسة بتسعة كانون؟ ليه؟ في في، لكن ما في رئيس. صعبة. ينقل عن، آخر سؤال، ينقل عن جبران باسيل أنه قال لحزب الله: اقبل اليوم بهذا المرشح كي لا تقبلوا بعد 20 كانون الثاني بسمير جعجع، أو يجيكم سمير جعجع بعد 20 كانون الثاني. شو بتقول؟ صحيح هذا بقول، الكلام أو لا؟ انا بقول اذا هيك ما يقبلوا وينطروا تيجيهم عن جد سمير جعجع، لانه اذا حدا حقيقة قادر يطلع هذه البيئة من نكبتها ومن آلامها ومن دمارها، ويقدر يرجع يصلحها مع اللبنانيين، ويصلحها مع العرب، ويصلحها مع الغرب، وقادر ينتشل هذه البيئة من خانة المظلومية اللي هن رميوها فيها إلى خانة بيئة متساوية متكافئة متضامنة مع كل إخوتها اللبنانيين، لا بلد للكل، طيب، هو سمير مش جعجع. عم تخليني أخلص حلقتي أستاذ شاربي، لأن كل مرة بتعطيني جواب بدي أطرح له أسئلة إضافية. في دعم سعودي أمريكي لسمير جعجع بعد 20 كانون الثاني؟ ما بنعرف. في دعم امريكي سعودي لبناء دوله في لبنان، في دعم امريكي سعودي لدعم الجيش في لبنان، في دعم امريكي سعودي لتنفيذ القرارات الدوليه في لبنان، وهن طبعا مين بيميلوا لاي مرشحهم شخص. اليوم؟ مين مرشحهم اليوم للأمريكي؟ الإدارة، إدارة بايدن والسعودية، من هو المرشح لهما بالدرجة؟ ما تقول لي ما عنده مرشحين وكذا، قل لي إياها بالمباشر. استاذ فادي، انا ما عندي معلومات لاقول لك، بس اذا انا بدي اكون متابع، معروف اليوم انه الامريكيين تحديدا يعني خليني اقول اغلب المواقف الامريكيه توحي وكانه مرشحهم هو قائد الجيش. مهم. انه ما بس نحن ما عندنا هذه المعلومات من عندهم او من عند غيرنا صراحه، ما عندنا اياها. مهم. هن بيقولوا خيي نحن هيك بدنا هالدوله نساعدها، بدنا حدا نحن إذا كان نطمئن له. عندكم أمل، إذا كان عندكم أمل إنه بتسعة كانون سيكون جوزيف عون رئيسا، أو ب21 كانون الثاني سيكون سمير جعجع رئيسا، شو بتعملوا؟ هذا القرار للهيئه التنفيذيه، بس اذا بيعود لإلي انا بقول لك لا، بنطر ل 21 كانون. أنا بدي أشكرك أستاذ شرب العيد على ميرسي هذه استاذ المساواة، فادي. شكرا لك. مشاهدينا، انتهت الحلقة، تابعوني بحلقات لاحقة، إلى اللقاء.